فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم واحد الحشوه اللي كتكون بنينه بزاف، حشوه بسيطة جدا ولكن في نفس الوقت بنينه وكتستحق التجربة. نتمنى تتبعوا معايا الفيديو باش تشوفوا معايا المقادير وطريقه التحضير. هاد البريوات كيجيو زيتوين كما كيقولوا وكيجيو بنان بزاف. انا غادي نقطع لكم هاد les cigares باش تشوفوا الحشوه كيف دايرة، كتجي معلكه وفي نفس الوقت بنينه بنينه بزاف. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تخليو ليا like الفيديو، تبارطاجيو الفيديو مع الحباب والاصدقاء، وما تنساوش تشجعوني باش نحط لكم فيديوهات اخرين. مرحبا بكم معايا. هنا الدجاج اللي غادي نستعملو مع les épinards، غادي نحتاجو هنا 250 غرام ديال الدجاج، الصدر ديال الدجاج. ديروا نتوما الكمية اللي بغيتو على حساب الافراد العائلة. غادي ندير هنا واحد الطرف ديال ال poireau، واحد الطرف ديال الخيزو، واحد ورقة موسى، شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار، وعندي غادي نديرو يتسلق. من بعد غادي نفرتتو، ملي تسلقوه فرتتوه. بالنسبة للسيجار ديال les épinards، غنحتاجو ربيطه ديال les épinards تكون بلديه، تغسل مزيان وتطحن في ال hachoir. هذا الدجاج اللي سلقت معكم، شوفوا راه قطعته في ال hachoir ولا فرتوه بيدكم. ال hachoir كتجيبو بحال هكا كيتفرتت مزيان. هنا عندي ال poireau ولا ديرو بصيله، عندي شوية د الربيع، عندي هنايا سكنجبير طري محكوك والثومه، جوج تومات. عندي هنايا اللي عندها الحبق دير الحبق، انا ما كانش عنده ما لقيتوش، درت هاد الاعشاب كانوا عندي غادي نديرهم في بلاصة الحبق. ثومه بودره، ابزار، ديروا اي نوع ديال الابزار. عندي ملحة، الزيت البلدية والفرماج، ومازال غنحتاج البيشاميل دابا نشاركها معكم. هنا في واحد المقله غندير الزيت البلدية، ندير مقلة تسخن زيت البلدية البنات. غادي نزيد هنايا هاد مثلا ال poireau اللي مقطع ولا البصله. دابا كاينه البصله الخضاريه ديك الصغيرة، ديروها بلاصة هاد ال poireau. صافي هنايا غادي نشحرها. هنا زدت داك الابزار، غنزيد هنا مليحة، زدت هاد الابزار هذا، غنشحر هاد ال poireau حتى يبدا يطيح، يبان ليا بدا يدبل. صافي هنا غنزيد الثومه، جوج دروس ديال الثومه مع السكنجبير الطري. السكنجبير الطري راه كيعطي واحد المذاق غاير على السكنجبير العادي. غنزيد les épinards، دابا غنزيد شوية ديال الثوم بودره. هنا زدت الثومه، غنزيد هاد الاعشاب الا كان الحبق ديروه، والملحه ذوقوا، ما تكثروش الملحة لان مازال غنديروا البيشاميل فيها الملحة، وكذلك الفرماج فيه الملحة. صافي هنا بدا كيطيح، غنزيد الصدر ديال الدجاج اللي سلقناه، ما درناهش في الاول حيت هو طاب، راه سلقناه من قبل. غنزيد داك الربيع، كنخليوه ما كنزيدوش الدجاج حتى كيبان ليا هاد الماء بدا كينشف ما بقاش فيه. صافي عاد كنزيد الدجاج. هنا واحد الحاجة غادي نديرها كتبقى اختيارية، الحار. انا غندير شوية ديال الحار، اللي ما بغاتوش ما ديروش، انا كيعجبني الحار. صافي هنا زدت الدجاج كما شفتوا اللي فرتتو، درتو في ال hachoir باش تفرتت ليا بهاد الطريقة، جا كله بحال بحال. غادي نشحرو مزيان. هذه هي الحشوه ديالي طابت صافي، راه نشفات من الماء. ذوقوا الملحة والحاره ديالو على حسب الذوق. صافي غنطفي عليها، نخويها هنايا باش تبرد شوية. غنخليها تبرد باش نصيبوا البيشاميل. هنا البنات غادي نشارك معكم بيشاميل بالزيت، ماشي بيشاميل بالزبده اللي غادي نديرو مع les épinards والدجاج. هنا عندي نص كاس ديال الزيت، الزيت العادية. عندي هنايا 4 المعالق ديال الدقيق. هنا عندي جوج فرماجات، اي فرماج كان عندكم ديروه. هنا عندي شوية ديال الثومه hachée، شوية ديال الابزار، شوية ديال الملحة، شوية ديال الكوزه مع نص لتر ديال الحليب. غادي نديرو هنا الدقيق، غنزيدو عليه فرماج، الزيت، وغنزيدو هادو وغنطحنو الخليط. غنطحنوه ال mixeur مزيان وغنديرو فوق البوطه مع التحريك تولي عندنا بيشاميل اللي كتكون ثقيلة، وغتشوفوا القوام ديالها من بعد. هنا اللي بغات تطحن تطحن، اللي ما بغاتش دير ال fouet عادي تحرك مزيان تيذوب الدقيق. صافي انا غادي نطحنو. صافي غادي نحركو دابا فوق البوطه هكا تولي عندنا واحد بيشاميل اللي ثقيلة. صافي البيشاميل خصو يجي ثقيل بحال هكا، درتو هنايا خليتو تبرد شوية. دابا غنخلطو مع ديك الحشوه. الحشوه واخا هكاك مازال عندي سخونة، ما كنعمرش بها وهي سخونة، كنخليوها تبرد باش ما تقطعش لينا الورقة. بالنسبة للبيشاميل ما كتديروهاش كاملة، ما كديروش داك نص لتر اللي صليبنا كامل، كتخليو فيه شوية، كديروا تقريبا اكثر من النص وكتخليو داكشي اللي بقى عندكم. غادي ندير الفرماج، انا غنستعمل هذا الفرماج اللي فيه 4 ديال انواع الفرماج، غندير فيه شوية وغادي ندير فرماج احمر. غادي نزيد شوية ديال هذا الفرماج احمر، غنخلط هاد الحشوه مزيان وغنخليها تبرد باقا سخونة، راه كتعلك بداك البيشاميل والفرماج كتولي معلكه. قلت لكم ما تكثروش الملحة، ذوقوا لان كلشي مازال عندنا مالح، الفرماج والبيشاميل، ردوا البال للملحه. غادي ديروهم les cigares ولا ديروا بريوات اللي بغيتو. هنايا غادي ندير بريوات صغار ونحيد هاد الحاشية هادي. غادي نديرهم بريوات صغار وتقدروا ديروهم les cigares. غندير معكم حتى واحد السيجار. كنقسموا الورقة بحال هكا. بالنسبة للبريوات البنات اللي كيكون فيهم الجبن اولا هكا البيشاميل، فاش كتعمروهم كترخفوا يديكم ما تزيروش، الا زيرتوا البريوه ديالكم او السيجار ما خليتوش لداك الجبن فين يتحل، يعني فين يذوب ويتنفخ، راه غادي تطرطق لكم في الزيت اولا الفران. هانتوما غادي تشوفوا معايا، غادي نحط الحشوه في الوسط وغادي نبدا نلوي في البريوه ديالي وما كنزيرش. هانتوما غادي نبدا نلوي بهاد الطريقة اللي كتشوفوا معايا، ما كنزيرش نهائيا بحال كما كنديروا في اللوز ولا في الكاوكاو، كنلوي وانا راخفه يدي باش نخلي الفرماج فين يتنفخ في الزيت. صافي هنا غادي نحيد داك الزائد اللي بقى عندي ديال الورقة، يمكن لكم تحيدوه من الاول، وكنلصق بالدقيق والماء. نتمنى تكون الفكرة وصلتكم وفهمتوا اشنو بغيت نقول لكم. ما تزيروش بزاف باش ما تطرطقش. غنعاود معكم وحده اخرى. الورقة ديال البخار احسن حاجة، لان هذه ديال العادية كتكرفس شوية، كتنشف دغيا، غير كتشقق. هانتوما كنلويو بلا ما نزيرو، ماشي بحال ديال الكاوكاو كنزيرو مزيان، وديال اللوز اولا الشعرية وهادو كاملين كنزيروهم، هادو لا كنخليو ليهم فين يتنفسوا من بعد ما يبغيو يطيبوا. لان الفرماج فاش كيبدا يدير، فاش كيبدا يطيب كيبدا يطلق، كيبدا يتنفخ، كيبدا يبقبق كما كيقولوا، وكيبغي البلاصة فين يتنفس. صافي هذه الطريقة باش غنكمل. صافي هادو من بعد ما كملتهم ما عمرتهمش كاملين، باقي خاصني الورقة واحد كيلو الا ربع اللي غتدير لكم ديك الحشوه اللي درنا. غنجرب معكم غير شي وحدين باش تشوفوهم، انا ما غاديش نطرطقوا ما والو، لان هادو commande غتديهم السيدة، غنكمل العمارة ديالهم وغتديهم. غندوزهم في البيض، بعد منهم غادي نقلي هكا. بالنسبة للقليان ديال اي حاجة فيها الجبن، الزيت تكون غير شوية دافيه بحال اللوز، وكتحطوهم باش يتجمع، تبدا تجمع على ما تسخن الزيت باش ما تطرطقش. هنا غادي ندير هاد ال chapelure البيضاء هي اللي كتجي بزاف في البريوات. هنا راني درت حتى هاد les cigares باش نوريكم، الا درتو les cigares ما تزيروهمش هانتوما، ماشي ما كنزيروش، كنخليو فين تنفخ ديك الحشوه. ماشي كنزيرو بحال داك السيجار اللي كيجي مزاير، كنخليوهم شوية هكا حتى هما نديرهم في البيض وغنديرهم في يتقلاو. صافي هنا راه كيتقلاو هانتوما. هانتوما راه كيتقلاو دابا، راه ما طرقوا ما والو. شوفوا هذه اللي ما درناها في والو، وهذا اللي درنا في ال chapelure. العافية كتكون مهيله، وديروا في العافية تكون يلاه بدات كتسخن. هانتوما شتي هادو كانوا لاويين ودابا راه تزيروا، حيت ديك الحشوه كتبدا تنفخ. هانتوما هادي كما هي راه ما طرقات ما والو، هي هما البريوات. هانتوما صافي هنا درت شوية د الفرماج الفوق التداب، درت هنايا هاد الورد اللي كيتباع، وهنا درت شوية د الفرماج مع شوية د الوراق ديال البسباس. صافي هادو هما البريوات، والشي الاخر راني جمعتو. وهادو les cigares هما حتى هما راه ما طرطقوش كما هما، هانتوما كيجيو مقرمشين. هاد الحشوه راه كتجي زوينة، نقطع لكم هادي هانتوما.